السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم اول مرة غندير معكم روتيني مع داري. صبحات مرونة، ما عندي لا ولاد لا والو اللي راه ليا، داري مرونة. عندما كتشوفوا، شوفوا الروينه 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 في كل شيء الا الكوزينة اللي مجموعة شوية. كلشي مرونة، كلشي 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 مرون. وهادي هذا هو كيطلع لي صالون ديالي الصغير، ونفس الصالون حتى الصالون الكبير كيطلع نفس البلاصة. غير دابا مع الصوت ما كنحلش كاع هاد الشرجم، ما كنحلوش مع الصوت، كيدخل لك شي صوت يا ربي السلامه، الله يرحمنا برحمته. هادو شي حويجات شريتهم تنشاركهم معكم. ايوا صافي، غادي دابا نجي نجمع الصالون هو الاول، نجي congeler وداكشي. شتي الكوزينة تاعي ما بوحدهم اللي غسلت البارح، حتى حاجة ما درتها. الروينه الروينه. صبح الحال وكاع ما طلعت على الزنقة. ايوا الزنقة عاد كنكتشف رجلي كاع ما داش طوموبيل الخدمة، عاد كنشوف طوموبيل واقفة. كاع ما كتبان من هنا. هي طوموبيلتنا المتواضعة. والخدامه يا اختي من الصباح، من 6 الصباح هما مصدعين مع الصاد، كيخدموا بكري، كيخدموا بكري 6 الصباح. صافي ما بقى ما تنسي، ها نوضي تقعدي الا عندك شي شغل ديريه. ايوا صافي، المهم غادي نجبد داكشي اللي خاصني، صافي نمشي نجمع الروينه الروينه والبلباله. يمكن هكذا. شفتو عندي الطلامت ديال شحال هادي، عندي الطلامت ما عرفتش ديال شحال من عام، ولكن والله الا زوينين واخا هكاك عجبوني. المهم راه كاينين احسن من والو، ماشي ضروري يكون عندك كلشي واو باش تصوري وتقادي وداكشي، ماشي ضروري. المهم داكشي اللي عندك نقية وقاديه، طلعش عندي. ايوا نتحدثوا شوية في هذا الفيديو. شويه الحوايج باش تمشي تديهم. والله الا شوفوا، شريت هادي. إيه، عندي مونطوات كبار mais بغيت شي حاجة صغيره. جا شريت وحده ديك المره، شريت وحده في ال solde، شريناها 70% ال solde. لا الا 70%. ها هو الثمن ديالها 39 اورو، هي 39 اورو. حنا شريناها ب باقي ما كنعرفش نقول، مازال ما كنعرفش الحساب بالاورو. المهم شريناها ب 100 درهم، 100 درهم مغربي. والله مازال ما كنعرفش الاورو. بحال دابا هادي بحال كنشوفها غادي نعرفها، كنعرف اللي كنعرف 39، 45، هادشي كنعرفو، ولكن مثلا 100 درهم شحال كتسوى؟ وقيله 10 اورو. شريناها ب 10 اورو. دابا عارفه 5 اورو، يمكن 5 اورو هي 50 درهم. وشريت هاد البيجامه حتى هي شحال دايرة؟ حتى هي 70%. بيجامه المهم هكا تبردي في الدار وداكشي. شفتوا كي دايرة؟ انا كنخلط لكم شي في شي باش نجمع كلشي بمرة. باقي شاده هاد اللعيبة. شفتوا السراول كي دايرين؟ كبارين والله الا كبارين، حيت لبست وحده سروال كبير وكلشي. المهم ديال الدار تا هما شريناهم 70%، شريناهم وقيلا دايرين 17 اورو وهما 50%. المهم شي 70 درهم هكذاك، شي 70 درهم. ودي حتى هي نفس الثمن بحال هاني اختها. عاد كاينه وحده اخرى ديتها كنت غنلبسها وما بقيتش لبستها. هذا بحال هكا تلبسيه في الدار، ماشي دابا. المهم فاش يكون الحال برد شوية هكذا، الا جاك البرد ولا شي حاجة ديرو. انا ما عنديش صراحة مع البينوارات كاع، كيعجبونيش هكذا. والله الا شحال باش شريتو؟ 50 درهم، 5 اورو. والله الا 5 اورو. عرفتي زوين باش نشري الحوايج نشريهم في ال solde. انا déjà شريت هذيك المرة وشريت شحال زعما هادشي باش كان ال solde شهر، ال solde ديال شهر 6 شريت فيه حويجات الصراحة، وشريت حتى في شهر 1، شريت في شهر 1 حوايج البرد. ودابا راه الصيف وداكشي، ولكن ديك الساعة انا يلاه جيت لفرنسا وصافي جيت في شهر 1 وكان ال solde. صافي مشيت شريت الحوايج تاع البرد حيت ما جبتهمش معايا الصراحة، ما جبتهمش معايا ومشيت شريتهم. شريت بزاف نيت اللي شريت. وشريت هذه حتى هي شحال كدير؟ شريناها ب4 اورو، 40 درهم، وراه ثقيل والثوب ديالها راه سخونة، واخا تشوفوك وطي كبيرة. والله الا 4 اورو، والله الا زوينة. صافي شريت هادو حتى هما. استغفر الله، صح ليا هذاك بلاتي دابا نرجع ليه. شريت هادو هكذا ولا هكذا، رجعت هزيت هذا. شريت هذا ها هو، شريت هذا وهذا، شريت 3 وشريت الكري. هادو شريتهم هادشي اصلا شريتو كله في هذيك سميتها Primark. عرفتي تبارك الله فاش مشينا ليها شحال الناس اللي ما عندوش الخاطر وتسناي في la caisse، تسناي طيبي، فهمتي، تسناي داكشي اللي ما درتيش على الحوايج كتسناي في la caisse. وشريت هذا ها هو داك اللور ديالو، هذا القدام ديالو هكذا. صراحة انا راه ما بغيتش نشري هادشي، ولكن ملي كنمشي المحلات ما كنلقاش الكساوي، ما كنلقاش بزاف ديال الحوايج، ما كنلقاهمش. اما انا راه بغيت صراحة هادشي اللي بغيت انا، هادشي هو اللي كيعجبني، اللي كنرتاح فيه. بغيت هادشي الواسع، بغيت العبايات وبغيت الكسيوات وبغيت داكشي زوين. ايوا دابا كنقضيو باللي كان تيجيب الله، تنعرفوا شي محل فين كاين. المهم البنات تقطع معايا الفيديو. المهم وشريت هادي، شريت حتى هي هاد البيجامه هادي معاها. هو السروال ديالها، كلهم نفس الثمن 70 درهم. وشريت هاد هي الكسوة الوحيدة اللي لقيت، الكسوة الوحيدة اللي لقيت تما، اللي تقدر زعما تلبسيها مع شي قميجه ولا شي حاجة. مهم كبيرة واسعة كاع، كبيرة بزاف، واسعة بزاف. شحال كدير؟ 100 درهم، 10 اورو. ها هي في ال solde، هي كدير 18، شريتها 100 درهم. عجباتني، خفيفة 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 خفيفة، مرتاحة. شفتيها كده هكاك. بغيت هاد السبرديله، ها هي هادي. المهم هادشي باش جيت لفرنسا اول مرة كنشري السبرديله، باقيين عندي السبرديلات اللي جبتها على المغرب، هما اللي باقيين. قلت صافي لقيت هادي solde شريتها، كدير 35 اورو. ها هي 35 اورو، وشديتها انا، شريتها انا في ال solde 100 درهم. غير اللي ما باش صراحة الحوايج في اوروبا في ال solde رخيصين، من غير ال solde غالي. ما عرفتش علاش شريتيه هذا، كلشي كيقول لي ما عرفت علاش شريتي هذا، mais عجبني. المهم لبستو ما لبستوش، المهم راه هو كاين. شي نهار تلقاي شي حاجة اللي تلبسي معاها في البرد بحال هكا، شي جلابه ديال البرد ولا شي حاجة. شريتو كيدير هو، نقول شحال كيدير 59 اورو. هاي اصلا كون كانت 59 اورو انا ما غاديش نشري، ما نكذبش عليك، ماشي في الاستطاعة. 59 اورو هي 12000 ريال مغربية، وانا حنا شرينا 2010 دراهم، 100 دراهم. ماشي كنحاسبها، ويلي ويلي مشى ليا الحساب، والله الا مشى ليا الحساب. شريناه ب 2200، المهم 10 اورو واورو هي 11 اورو باش شريناه. الله يخليك. صافي هادو هما المشتريات ديالي. صافي نسولكم على دابا انا بزاف كتجيني السخانه، ولكن انا ما عنديش ديك السخانه تقيسي بحال هكا تلقايني سخونة، لا كتكون عندي السخانه الداخلية، ومني من ديك السخانه صافي كنكون مريضه وداك الشيء كتخرج ليا في فمي، كيخرج ليا داك الحبوب في فمي ولا في نيفي ولا في شي حاجة. هادشي ملي كنت في المغرب ومشيت دوزت عند الطبيبة ديال الجلد وهداك الشيء، ولكن ما قالتش وشريت شحال ديال الدوايات وشحال عرفتي الطبيبات ديال الجلد شحال كياخذوا ديال زعما ديال المصاريف والفلوس وهداك الشيء. ومهم منين دوزت عند الطبيبة ودرت التحاليل، عرفتي راه درت بزاف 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 ديال التحاليل. بعدا الطبيبة ديال الجلد راه عطاتني اكثر من 20 تحليله، اكثر من 20 تحليله. عاوتاني كلهم انا ما عندي باش نديرهم، هادشي شحال هادي صافي ولات صافي. المهم نقصت لي، المهم درت شي تحاليل ب 5000 درهم، بزاف ديال التحاليل الصراحة اللي درت. وفي الاخر ملي مشيت عندها قالت لي ما عندك والو. ماشي ما عندي والو، انا فمي كله مبرقع بحال فيا دابا ملي كتنوضي حبه السخانه كتخلي لي البلاصة ديالها في فمي. دابا نخلي لكم شي تصويره نقول لكم بحالاش كتخلي لي البلاصة، تتخلي لي البقع البيضة في فمي بحال البرص. وانا الصراحة معقديني مع دابا انا سمرة ماشي بيضة، انا سمرة وكيبانوا فيا بزاف، كيبانوا بزاف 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 كيبانوا، وما خليت ما درت ليهم. بقى لي دابا غير شي طبيب ديال الجلد هنا في فرنسا. البارح مشينا لل parapharmacie حيت دابا عاوتاني ناض ليا نفس المشكل، دابا ناض ليا نفس المشكل، وانا دابا باقي ما عنديش زعما الوراق باش نمشي عند الطبيب ديال الجلد، حيت الطبيب ديال الجلد راه غالي وداك الشيء زعما la CNSS وداك الشيء. المهم بعدا باش نقصي شوية، ينقص لك شوية وداك الشيء. المهم وباقي دابا ما عنديش الوراق باش نمشي. ودابا خرجت لي ثاني حبه ديال السخانه. ودابا البارح parapharmacie خرجت لي هذيك، قالت لي ديرها لديك الحبات ديال السخانات اللي يلاه خارجين ليك دابا. هاد المرة ما خرجوش ليا في فمي، ولكن خرجوا ليا في نيفي. دابا نيفي راه كله طايب، راه غتسمعوا صوتي، راه صوتي مغنغن. خرجت ليا هادي، قالت لي ديرها دابا، ديريها الحبوب ديالك اللي خرج لك دابا في نيفك. راني كنديرها. وهذه قالت لي ديريها لهذوك البقع البيضاء، راه يقدر غادي تحيدها لك. قالت لي يقدر غادي تحيد لك هذوك البقع البيضاء. ايوا ما عرفت. المهم انا دابا راني كنديرها، راني كاع ما درتهاش دابا نيت الصباح، راني كنديرها دابا. على الله يا ربي تمشي ليا. واللي فهم المشكل ديالي عافاكم، واش زعما عرف شي واحد طرا ليه بحال هادشي ولا اسميتو مشاو ليه، ولا المهم لا دار شي pommade ومشاو ليه، عافاكم البنات يفيدني الله يرحم لكم الوالدين، حيت الصراحة راه مشكل. دابا راه عندي شي اربعة البقع، واحد في الجنب عندي جوج، والوسط عندي وحده، وعندي وحده هنا. يعني غادي وقت ما نط ليا كتخلي لي غير كتبرا، ما كنقيسها بايدي، ما كنقشرها، ما كندير لها حتى شي حاجه، غير كتبرا صافي، كتمشي هذيك الحبوبه، كتمشي كتفش، كتخرج داك الماء اللي عندها وكلشي، كتفشى تبرا. منين صافي كتنشف ليا بيضه بحال شي وحده فيها البرص. هذا هو المشكل. ما عرفتش هادشي، حيت هذيك الطبيبة ديال الجلد دوزت عندها في المغرب، قالت لي راه ما كيتحيدوش هادو. المهم عطاتني تحاليل، عرمتني تحاليل عادية باش تشوفيها شحال تاع الفلوس باش تدخلي عندها. دخلت عندها ب 400 درهم باش غير تشوفني. عاد عطاتني فياج ديال التحاليل، عاد عاوتاني في الاخر قالت لي راه ما عندك والو. قالت لي ولكن ما يمكنش هاد البقع مناش كيجيو؟ انت نشوف بزاف كتخرج ليهم الحبة ديال السخانه وما كتخليش ليهم البقع. المهم انا هضرت بزاف ياك وما كملتش الروينه ديالي، قربت وصلت 3 وقرب راجلي يجي، ما طيبت ليه غدا، ما جمعت دار، ما درت حتى شي حاجه، ما درت حتى شي حاجه. ايوا المهم غنكمل شغالاتي. ايوا دابا انا جيت نجمع معكم الدار، صدقت درت الروينه، صدقت درت الروينه دابا فاش وريت هادشي. المهم نمشي نرجع هادشي لبلاصتو هو الاول. عاد البنات شريت هداك الشيء ديال الملابس الداخليه، ولكن راه داكشي عاد شريت هادشي. ايوا البنات تاني من بعد ما جمعت شوية الدار، من بعد ما جمعت شويه، جمعت دابا غير الصالونات، وريتكم هذوك الحوايج اللي خضيت وهداك الشيء وصافي. من بعد غادي نمشي ديك سميتها الطبلة فين كنطيب وهداك الشيء. ايوا صافي دابا جمعت هنايا، نمشي نجمع دابا بيت النعاس. بيت النعاس راه ما كنصوروش. دابا غادي نسد هذا البوني. صافي دابا سديت هاد ال volet ديال هاد الصالون حتى هو باش دابا صافي يسخن الحال ديال بصح. نسد الشرجم باش تبقى ليا الدار، باش تبرد الدار. المرة كاين واحد الحرارة برا، يكون في عوان دوك الكيبوك كاين في الشمس. ايوا صافي دابا انا سديت ساليت هنايا، صافي نمشي نجمع البيت ديال النعاس ونمشي للكوزينه نطيب غدا. ايوا شفتوا البنات، هذا هو البيت اللي قلت لكم، هذا هو البيت اللي قلت لكم. عامر عامر حتى ما قد. كاين هادشي كلشي خصنا نحيدو فيه اللي بغا يتحيد ونرميو اللي بغا يترمى ونشوفو داكشي اش كاين تما، حيت كاين شي حوايج كاع ما تعرفين كاع واش كاينين. واخا زعما هادشي منين جبناه لهنايا، حيدناه من البالكون جبناه لهنايا، عارفين شي حوايج. هنا فيه الفاليزات، هنا حطيت فيه الفاليزات هكذا في هاد الفيو. هذاك واحد شنو داك اللي كان سخان تاع الدار سميتو ما عرفت، نسيت عليه. المهم رادياتور. المهم ولكن حنا عندنا رادياتور في الدار، شي بعض المرات في البرد تيخسر ولا يدير ولا شي حاجه. المهم الرادياتور عندنا هو كاين في الدار كامله، كاين في الصالونات بجوج، كل واحد فيه واحد، في الكوزينة واحد، في البيت الناس واحد، في البيت هذا واحد، في الكوزينة واحد. المهم الدار كتكون سخونة في البرد، زعما ما تحس لا ببرد لا بوالو، ولكن دابا في الصيف الموت ديال الصهد. ايوا صافي، عند داك البلاكار هنا غنحيدو. هذا هو اللي كان تاع التلفازه، ها هو دا جبتو حتى هو حطيتو هنايا. خصني نشوف اش نديرو ليه، نخرجوه ولا نشوف ليه شي بلاصة ولا ما عرفتش نديرو ليه. هذا هو البلاكار ديال الصباط، هذاك غنرجعو للبالكون، غنديرو ليه شي خاميه ولا شي حاجة ونرجعو للبالكون، حيتاش كبير وكيهز بزاف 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 فيه دوك الصبابط ديالي وداك الشيء. راني حطيت هادوك، وهاد جوج راه باقي ما لقيت فين نحطهم. والبيكالا ديال الضو بعد ما راجلي كيمشي بها الخدمه، اليوم ما داهاش، ما دا لا طوموبيل لا والو. هاد البلاكار يا اما غنحيدو يا اما غادي نديرو ليه شي بلاصة كنحط. كنا ديك الساعة كنحطو فيه الماء، الماء راه باقي فيه، كنحط فيه مثلا المقضيه اللي كنجيبو داكشي، حيت ديك الساعة ما كانش عندي الكوزينة بحال هكاك فيها البلاكارات. ايوا صافي، دابا غادي نخوي هادشي كلشي. دابا راه ما عرفتي اصلا ملي كتكون عندك الحاجة مرونة، فين ما جيتي تحطي شي حاجة غير كتحطيها عشوائية في الماء، حيت تقول لي صافي غنجمع كلشي، هذاك دوك العود وداك الشيء كلشي غادي، داك الشيء كلشي خصو يخرج لبرا. اش اخر؟ هاد الطبلة كنحط عليها الماكينة الخياطة ديالي يعني. وصافي، عندنا هاد الماريو هنايا، عندنا هذا تا خصنا نجمعوه بحال هكايا، هو كبير هكذا ولكن حيتاش ما عندوش الباب. المهم هاد شحال من حاجة الصراحة جا هنا حدا هاد البيت وحدا الدوش والطواليت، حاشاكم عزكم الله. وصافي، اما الكوزينة والصالون داكشي راه وبيت النعاس راه معزولين لهيها. ايوا صافي، دابا بقى لنا هاد البيت، شي نهار راجلي يكون ما خدام ونجلسو نجمعو هاد الروينه وهاد الشيء ونشوفو هنا علاش كيطل. هنا مازال ما ركبوا ليناش ال volet، يمكن كيركبوا فيهم دابا. المهم راه باقي ما وصلناش حنا، كيركبوا فيهم الناس، كيبداو من التحت، غادي بالمقلوب. ايوا صافي، الله كيدخل دابا واحد البريد زوين، ولكن واحد شوية يدخل لي كيصاد. ايوا صافي، هادشي اللي كاين. ايوا نمشي دابا نوصل للدوش. هو الدوش ديالي الروينه فيه، الروينه والبلباله، المسحة، الغبرة، البلاكار، عاوتاني المراية لهنايا. ايوا صافي، نغسل دغيا هادشي نجمعو. تقرا قالت داك الروينه والبلباله، دغيا نجمعو ان شاء الله. ايوا صافي، والطواليت راه بوحدها، فين عندنا الدوش بوحدو والطواليت بوحدها. صافي، هذا الدوش، هذا الدوش، هذه الطواليت، هذيك الكوزينه. من لهنايا من ليه كاين الصالونات، ومن الجهة الاخرى قدام حدا الباب كاين بيت النعاس. وهذا البيت، هادشي اللي عندي، appartement وال balcon وراه كبيره. حنا عايشين غير جوج الناس، الله يرزقنا وليدات ان شاء الله يا ربي، الذرية الصالحه. ايوا هادشي اللي كاين. نمشي نغسل الدوش ونمشي نوجد الغدا نديرو في الفران، بغيت نديرو غير في الفران دغيا ونصاوب واحد الشليضه، نتسنى راجلي يجي نتغداو ان شاء الله. دابا هو الدجاج ديالي دخلوا الفران، درت فيه غير الثومه، شرحته وعمرته مزيان بالثومه والبزار والملحه فقط، وغادي البطاطا درت ليها شوية ديال الملحة والبزار. صافي غندخلها الفران طيب على خاطرها واحد ساعة ونص ولا 2 سوايع ولا الله اعلم. المهم وقت ما وجد غنصور لكم ونقول لكم كيفاش جا.